Donc on a déjà créé l'interface. ديجا كريت الانترفاس. دونك شوفوا ليكزيكسيون ديال الانترفاس غنخدمو عليه. هنا غنخدمو بواحد لا كلاس برودوي، عطاونا نكريو ليها لي كونستركتور. هذا هو الانترفاس. نيم برودوي، كونتيتي، نيم اونتيي، سترينغ، انت، دوبل و سترينغ. دونك انا غنشوف هنا كاينه واحد الجي تيبان لتحت. هنا غنشوف واش لي بوطون كاملين. ما انا درتهم كاملين. غنشوفوا لي بوطون اللي كاينين في بروجي. مزيان. دونك نبداو اول حاجه السؤال رقم 1. Donc créer la classe produit avec ses attributs. Donc créer la classe produit avec les attributs nécessaires. Donc انا غنمشي كريت لا كلاس برودوي باش منضيعش الوقت. ها هي لا كلاس برودوي. دونك بلي زاتريبيو ديالها كونستركتور لي غيتر و لي سيتر كما كتعرفوا. نزيدو حتى لا ميثود تو سترينغ تي نقدو نحتاجوها. دونك لا ميثود تو سترينغ جينيرال. دونك نرجعو للبروجي. السؤال الثاني قالك كريي une classe, ajouter une classe liste produit qui contient un tableau d'objets produits afin de gérer les produits. انا قالك زعما غتزيد واحد لوبجي كنلطو في السؤال سميتو ليست برودوي. دونك هاد ليست برودوي غنسمي لا ليست انا ال وغنخدم عليها. داكوغ. نزيد واحد لا ليست ديال ديال لي برودوي. غنزيدها كوم ايطون ان اتريبيو في لا كلاس ديالي فين كاين الانترفاس غرافيك. ليست برودوي نسدو هادي نسميوها ال و نيو اراي ليست نديرو برودوي. دونك سي اون ليست دو برودوي. اش كتصلح هاد الليست؟ هي اللي غناجوتي فيها، هي اللي غنسوبريمي فيها، هي اللي غنغوشيرشي فيها، هي اللي غندير فيها الخدمه ديالي كامله. دوزيامون انا غتبداو ديروا هاد الخدمه في الباز دو دوني. دونك هنايا هنا ما غندخلش لي بيبيوتيك كاملين باش ما تخلط لياش الليست ديال الانترفاس غرافيك مع الليست ديال utile. Donc هنا شفنا هادي. دونك ندوزو هنا عاوتاني créer un interface avec des boutons de navigation premier, précédent, suivant, dernier qui permet de consulter les informations de produit. Donc les interfaces. Donc شنو هما les boutons de navigation؟ شوفوا هنا l'exécution. هادو هما les boutons. هادو هو premier. دونك هذا اللي حط هذا اللي كنكليكي عليه دابا هو premier. هذا هو précédent. هذا هو suivant. هذا هو dernier. دونك علاش كيصلحوا هاد لي بوطون دو نافيغاسيون؟ كيصلحوا باش كاع لي برودوي يتافيشيو ليا هنا في الانترفاس. هنا دونك في الانترفاس كيتافيشيو كلشي. يعني فاش كنكليكي على البوطون بروميير كيخرجوا لي لي زانفورماسيون هنايا ديال الاول. كليكي على سويفون كيخرجوا لي لي زانفورماسيون هنايا ديال هنا عاوتاني هادي كتبدل ديال الثاني وهي غاديه. دونك هاد لي بوطون نافيغاسيون شنو هما لو برينسيپ ديالهم؟ كنمشي كنجيب من لا ليست وكنحط في الانترفاس. شكون هي لا ليست عندي هنا؟ لا ليست عندي هي دونك لا ليست عندي هنايا هي ال. دونك هنا كنخدم سكون ابل ان بوزيسيونور. دونك هنا كنجيب واحد ليليمون نيميرو بوز. دونك نسميه بي حيت بوز غنخدمو بها في لا ريشيرش. نسمي ليليمون نيميرو بي. دونك شنو هو هاد بي؟ بي هو اللي غنجيب من لا ليست وغنحط في الانترفاس. دونك غنجيب لو برودوي نيميرو بي من لا ليست وغنحطو في الانترفاس. داكوغ. دونك مثلا فاش كنجيب الاول بي شحال غنعطيها؟ زيرو. فاش كنجيب الاخر كنعطيها ال بوان سايز ناقص واحد. فاش كنجيب اللي قبلو كندير بي موان موان. فاش كنجيب اللي من بعدو بي بلس بلس. مزيان. دونك هنا غندير واحد لا ميثود شارجي. شنو هو الهدف ديالها؟ هاد لا ميثود شارجي كتشارجي ليا لي زانفورماسيون من الانترفاس من لا ليست للانترفاس. دونك غنسميو لا ميثود شارجي public void charger. دونك كتجيب ليا لي زانفورماسيون من الانترفاس من لا ليست وكتحطهم في الانترفاس. مزيان. دونك لي زانفورماسيون غنجيبو. انا علاش خدمت بالبوزيسيونور بي؟ حيت بي هاد بي اللي خدمت به اللي ديكلاريتو هنا هو اللي غنجيبو من لا ليست. انا ما نبقاش اشاك فوا نقلب على بي شنو هو. المهم بي غنبقى نبدل فيه. مثلا الا جبت الاول بي غنعطيها زيرو. دونك انا شنو غنجيب؟ ليليمون نيميرو بي من لا ليست. مزيان. وفين غنحطو؟ في الانترفاس. مزيان. دونك اش غندير؟ شو سامبلومون غنرجع هنايا نشوف السميات اللي سميت. دونك هنا تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 اكسيتيرا. نشوف لي لابيل نعرف السميات اللي سميت. دونك تي 1 لي لابيل ال 1 هو النيم برودوي. نشوف لودر خصني نبقى شايف لودر هنايا النمره لو نون كونتيتي بري اجا بري فونت كاتيجوري. دونك نبداو بالنيميرو ال 1. كندير ال 1 بوين. دونك انا خدام دي جي تكست فايل. شكون هما لي جي تكست فايل؟ هما هادو.
وما هذا هادوما لي جي هادي كومبو بوكس. غندير تي ان بوان غنتسنى سي التكست اللي كنعمرو بالكود. ولكن ملي غنجيب لي زانفورماسيون من لا ليست شكون هي لا ليست؟ هي ال بوان جيت دو بي غتعطيني ليليمون نيميرو بي بوان شنو بوان جيت شنو كنجيب انا كنجيب لو نيميرو جيت نيم. اوكي هنا فاش نجي نكتب النمره راه اونتيي. هنا بالنسبه ليا الجافا ديما لي جي تكست فايل كتعتبروا شين دو كاركتير. دونك ضروري خصني نزيد هادي. دونك الا ما زدتهاش قد طرا ان بتي بروبليم. دونك نفس الطريقه غنديروها. دونك غندير ان بتي كوبي كولي غنديروها على الاخرين 2 3 4 5. دونك بالنسبه عاوتاني تي 2 اش كنعمر فيه لو نو. دونك غندير بحال هكا تو سامبلومون بوان جيت نو. فين هي جيت نو؟ ها هي جيت نو. داكوغ بالنسبه عاوتاني الثالث شنو هو؟ لو بري اجا بوان جيت بري اجا بري فونت بوان نتسنى جيت بري فونت. دونك هذا تي 3 وهذا تي 4. دونك نشوف شكون اللي سابق الاخر. واش بري اجا سابق بري فونت. اوكي دونك تي 4. هنا تي 4 ما عنديش. عندك تي 5. تي 5 هو اللي عندي. هنا عاوتاني شنو غندير؟ تي 6. تي 6 لا كونتيتي دو بوان جيت كونتيتي. دونك هنايا جبنا لي زانفورماسيون كاملين. بالنسبه للكومبو بوكس لو تريتمون ديالها كيكون بحال هكا. دونك لا كومبو بوكس شو سميتها؟ بوكس كندير بوكس بوان سيت سيليكتد ايدام. سيليكتد ايدام هي باش كنبدل لا فالور ديالها. اش غنجيب هادي وندير لها بحال هكا كونترول في بوان جيت كاتيجوري بوان جيت كاتيجوري. دونك هنايا باش عمرت الكومبو بوكس عمرتها بلا كاتيجوري. هنا سيليكتد سيت سيليكتد ايدام كنعمرها بلا فالور. سيت سيليكتد اندكس كنعمرها بلا بوزيسيون. مثلا هنا الا رجعنا شكون هي لا بوزيسيون؟ نيميرو 0 هي الكترونيك، نيميرو 1 اوتوماتيك، نيميرو 2 انفورماتيك. دونك هنا نرجعو عاوتاني نشوفو. دونك هنا لا ميثود شارجي جو بونس سالات شديت لي زانفورماسيون شارجيتهم من لا ليست نيميرو بي وحطيتهم في الانترفاس مزيان. دابا غنمشي لي بوطون. لي بوطون فين كدير الخدمه ديالهم كما درنا كدير في لا ميثود اكسيون بيرفورم اللي عندها علاقه بلي بوطون. دونك دابا غنكتب الا كليكا على البوطون اف او بوان تنتسنى جيت سورس. جيت سورس كتعطيني لا سورس ديال ليفينمون. دونك بوان ايكوالز. دونك الا كليكا على البوطون بروميير. دونك نشوفوا هنا فين هو البوطون بروميير. نرجعوا للكود نعرفوا البوطون بروميير شنو هو. وهنا الكود لو بوطون بروميير هو هذا هو بي 7. دونك الا كليكا على البوطون بي 7 شكون هو بي 7؟ بي 7 هو لو بوطون بروميير. دونك الا كليكا على البوطون بروميير لوجيكمون اش غنديرو؟ غنشدو ليليمون نيميرو 1 نيميرو 0 اللي كاين في لا ليست غنحطوه فين؟ غنحطوه في الانترفاس. دونك شكون هو ليليمون نيميرو 0 اللي كاين في لا ليست؟ دونك تو سامبلومون كنديرو بحال هكا بي ريسوا 0. دونك بي شكون هو بي؟ هو اللي كنشارجي من الليسته. هو هذا هو اللي داير في لا ميثود شارجي. دونك لا ميثود شارجي ها هي لا ميثود شارجي كنشارجي ديما نيميرو بي في الانترفاس جرافيك. ديما كنشارجي نيميرو بي في الانترفاس جرافيك. داكور. دونك بي عطيتها 0 ومن بعد غنعيط شارجي. دابا شنو طرا هنا فاش عيطت لشارجي؟ شارجا ليليمون نيميرو 0 في الانترفاس جرافيك. هو واحد القضيه نسيت ما قلتها لكم، هو انه قبل ما غنتيستي هاد لي بوطون خصني بالضروري نزيد لو بوطون اجوتي. نزيد لو بوطون اجوتي. داكوغ ضروري خصني نزيد لو بوطون اجوتي. دونك ندوزو لشي واحد اخر. دونك هذا لو بوطون بروميير. نشوفو لو بوطون précédent. Donc le bouton précédent هو B8. دونك بي كيفاش كندير لها؟ دونك فوقاش كندير انا بريسيدون؟ الا كنت انا في ليليمون نيميرو 0 ما عنديش الحق. خص بي يكون اكبر قطعا من 0 حيت الا كنت في الاول ما عنده حتى بريسيدون. دونك الا كان اش كندير في البريسيدون؟ بي موان شارجي. دونك كنرجع ليليمون اللي سبق كندير بي موان لا بوزيسيون اللي قبل
ولكن خص يكون اكبر قطعا من زيرو. مزيان. دونك نشوف عاوتاني لو بوطون سويفون حتى هو نفس القضيه. خاصني نرد البال في لو بوطون سويفون واش انا في البوزيسيون الاخرى ولا لا. دونك بوطون سويفون هو بي 9. دونك الا كان بي خصو يكون صغر من الاخر، اصغر قطعا. شكون هو الاخر؟ هو ال بوان سايز ناقص واحد. دونك خصو يكون اصغر قطعا من الاخر. اش غندير في هذه الحاله؟ بي بلس بلس شارجي، كنزيد اون بوزيسيون وكان شارجي. مزيان. دونك هادي سي لو بوطون بريسيدون. لو بوطون سويفون. دونك هنايا qu'est-ce qu'on va faire d'abord. donc هنا لو بوطون هادي if e هادي if e هادي if e هادي. دونك هنايا انا خصني نزيد واحد الكولونط. دونك هاد الكولونط ماشي من الجهة الغلط. دونك هنايا الكولونط زايدة. جو بونس الكولونط زايدة صح. دونك صافي. دونك دابا اش غندير لو بوطون ديرني. شنو هو لو بوطون ديرني؟ هو البوطون بي 10. دونك غندير كوبيي. شوف عاوتاني البوطون ديرني اش كنبدل. هو لو بوطون ديرني. هنايا غندير الا كان كتساوي، الا كانت لا بوزيسيون كتساوي الاخر غنشارجي. داكوغ. الا كانت ماشي غندير الا كانت لا بوزيسيون ندير بي روسوا هادي وشارجي. داكوغ. بي روسوا هادي وشارجي. بي كنحط فيه ليليمون الاخر في لا ليست وكنشارجي. دونك شنو هي المشكله هنا؟ نوت ستيتمنت وي هنا عندك بي روسوا. دونك بي كنحط فيها هادي وكنشارجي. دونك هادشي اللي كاين عندنا هنا. دونك كيما كتلاحظوا معايا الا كان او بوين جيت سورس بوين ايكواس بي 10. دونك نتاكد من لي بوطون بي 7 بي 8 بي 9 بي 10. دونك نتاكد من لي بوطون بي 7 بي 8 بي 9 بي 10. دونك لي بوطون شو هما هادوك ولا لا؟ دونك لي بوطون شو هما هادوك ولا لا؟ بي 7 بي 7 بي 7 بي 8 بي 9 بي 9 بي 10. دونك نتاكد من لي بوطون بي 7. دونك هي هاديك بي 7 بي 8. دونك هنا بي 7 دونك لي بوطون هما هادو. دونك سا مارش لي بوطون هنا خدامه. دونك انا غنرجع نتيستي هاد لي بوطون، مي انا ما غنتيستيهمش. ندير لا ميثود اجوتي حيت لا ليست باقا عندي خاويه. نقدر نتيستيهم غير في لا كيسيون سويفونت بلا ما ندير لو بوطون اجوتي. غنتيستيهم على سكون ابل. دونك غنتيستيهم على لي فيشي، حيت هما في السؤال اللي من بعد غيقولوا لي كلشي مستوكي في لي فيشي. دونك اللي غنستخدمو بلا كلاس بافراد ريدر. درت لكم فيديو في اليوتيوب. دونك اللي تبع معايا هاد الامتحان راه غيفهم 70% ديال ليفينيمونسيال غتدخل ليه في الدماغ. اللي تبع معايا هاد الامتحان 70%. ولكن ماشي تشوف الفيديو، شوف الفيديو عاودو كما انا درت الفيديو عاودو. انا غنصيفط لكم لو بروجي، انا غنصيفط لكم لو بروجي غنسالي منه نصيفطو لكم بيان سور وعاود عليه. داكوغ. يعني كيسيون بكيسيون بقى تعاود الكود داكشي كندير كيسيون بكيسيون. غتخلي واحد الكوبي مزيانه متقيساش باش الا غلطتي في شي حاجه وانت كتعاود ومن كوبي مزيانه بدا تبدل الكود، حيد الكود وعاود كتبو بيديك. اما تبقى تفرج في الفيديو بحال هكا وما دير والو راه ما نافع في والو. ضروري طابي او ميم. داكوغ. دونك هنا بي روسوا ال بوان سايز ناقص واحد. متفاهمين دابا شنو هي الاشكاليه عندنا هنا؟ بي روسوا ال بوان سايز ناقص واحد. مزيان شارجينا كلشي مزيان. دونك لا كيسيون درناها. قلت لكم باش نتيستي خصني تكون عندي ليست عامره. ajouter un bouton chargé شنو قال لك انا qui permet de charger question 4 les informations sur les produits à partir d'un fichier dont voici un extrait. donc هذا الفيشي اللي معطي لي هنا اللي فيه 1.virgule ordinateur informatique 6000 7000 20 هذا خاصني نكرييه هنايا. فين غنمشي نكرييه؟ نمشي نكرييه في البلاصه فين كاين البروجي. البروجي ديالي هنا شو سميتو هو هذا src. نمشي هنايا هنا فين كاين لي كلاس. هنا غنزيد واحد فيشي تكستي نوفو. نزيد واحد فيشي تكستي غنحط فيه لي زانفورماسيون كيما محطوطين. دونك نسميه برودوي فيشي برودوي بوان تكستي. داكوغ. دونك هاد فيشي برودوي شنو حط فيه لي زانفورماسيون شنو سطر بسطر مزيان نعمرو.
دونك النمره ديال لورديناتور واحد بوان فيرغول اورديناتور فاصله بوان فيرغول بري داشا 600 بوان فيرغول بري البيع 700 بوان فيرغول ندير 5 نعمر انا بشي حاجه ما عندي بوان فيرغول اورديناتور. شنو هنا عاوتاني كاين عندي تيليفيزور ال سي دي دونك تيليفيزور ال سي دي والكاتيجوري نسيت لا كاتيجوري هنايا انفورماتيك بوان فيرغول دونك داكور. هنا غندير ال سي دي دونك ال سي دي كاتيجوري الكترونيك غندير لا الكترونيك. دونك هنا غتشوفو غنخدم بلا ميثود سبليت. دونك هنا كيما كتشوفو دونك نعطيهم 400 500 ماشي مشكل هاد لا كونتيتي داكشي لي فالور لو برينسيپ هو المهم. دونك صافي انريجستري لو فيشي انريجستري مزيان. دابا اش غندير هنا عندي واحد لا ليست دو برودوي هنايا. شكون هي لا ليست دو برودوي اللي عندي هنا؟ شوف لا ليست دو برودوي اللي عندي هنا ها هي لا ليست دو برودوي هي ال. هاد الفيشي شنو فيه شحال فيه برودوي جوج ديال لي برودوي غنشد هادوك لي جوج برودوي غنجيبهم غنحطهم في الليسته. كيفاش غادي ندير لها اوكي دونك كيفاش غادي ندير لها غنبداو نكتبوا الكود ديالها دونك غنشد هذاك دونك هنايا غنشارجي لي زانفورماسيون. دونك انا غنخدم على شي بوطون عندي هنايا امبورتي وغنخدم على البوطون امبورتي. غنمشي نشوف السميه ديال البوطون امبورتي النمره اللي عاطيه سميه لوبجي امبورتي دونك هنايا امبورتي اوكي. لو بوطون امبورتي هو بي 13 داكور. الا كليكي ليوتيليزاتور البوطون بي 13 اش غيطرا الليسته غنعمرها داكشي اللي كاين في الفيشي تكستي داكور داكشي اللي كاين في الفيشي تكستي. دونك هنا غنشوف الحاله ديال البوطون بي 13 داكور باش نشوف الحاله ديال البوطون بي 13. دونك الا كليكي ليوتيليزاتور البوطون بي 13 اش غندير بي 13. دونك ضروري واحد القضيه خصها دار ضروري خصني ندير تراي كاتش في لي فيشي فاش كنخدم على لي فيشي. دونك غنرجعو دابا لواحد لو بروجي عندي هنايا. لو بروجي اللي عندي هنا هو لي فيشي تكستي هو اللي فيه هذاك الكود اللي باغي انا نخدم. دونك فيشي تكستي نرجعو هنا البروجي ها هو الكود اللي غنخدم به سترينغ لين. دونك هنايا بافر رايتر دونك فيشي بوان رايت هنا بافرد رايتر اوكي هو هذا. دونك انا غنخدم بالبافرد ريدر. دونك انا غنخدم بهذا الكود هذا هو الكود اللي غنحتاج. دونك غندير كوبيي نرجع لو بروجي ديالي دونك نرجع لو بروجي ديالي نرجع البروجي غنجيو هنا غنديكلاري هاد الكود. دونك سي موفي تحط الكود في ديكلاري دي زونتيتي في الاف. دونك غنديكلاري واحد اوكي. دونك هنا كيما كتشوفوا غيخرجوا لي دي زيرور. هاد لي زيرور جايين من ان ريبورت اكسبسيون. دونك انا غنزيد واحد تراوس اكسبسيون باش ما يبقاش عندي مشكل اكسبسيون. دونك حيت لي فيشي ضروري كيكون فيهم لي زيكسبسيون. هنا ما عنديش الحق ندير انا باسكو دونك انا غندير واحد تراي كاتش. دونك انا تراي كاتش دونك تراي كاتش وايلين دونك بافر ريدر ايكال هادي فاير دونك غنسميو فاير ريدر ديال هادي انا ريكورد. دونك غندير لها تراي كاتش هنا في الديكلاراسيون تراي وواحد الكاتش شي لا طرا مشكل في الحلان ديال الفيشي اكسبسيون بون. هنا واحد لي زابولاد هنا ما غندير والو هنا ما غندير والو داكوغ كاتش اكسبسيون از اوريدي. دونك نسميها او اكس ولا او ان داكوغ. هنا تراي كاتش ضروريه داكوغ. هنا دابا هنا شنو ديكلارينا واحد البافر ريدر كابي.